Bismillahirrahmanirrahim, wassalatu wassalamu ala khatim nabiyyin. Bonjour chers élèves, bonjour chers élèves. Voici votre livre Dire, faire et agir pour apprendre le français. إذن هذا يعني هذه كراستكم من أجل تعلم اللغة الفرنسية pour apprendre le français. إذن هذا تقديم عام لهذه الكراسة livre de l'élève première AEP. يعني هذه الكراسة هي مخصصة للسنة الأولى ابتدائي السنة الأولى ابتدائي. آه، إذا نبقى مع تقديم لمقدمة لافون بروبو مقدمة هذه الكراسة. Cher élève, ce livre est conçu pour toi. هذا الكتاب يعني هو موجه من أجلك. Il t'accompagnera يعني سيرافقك tout au long de la première année de l'enseignement primaire. Il t'accompagnera سوف يرافقك طيلة طيلة السنة الأولى من التعليم الابتدائي enseignement primaire تعليم ابتدائي. Il te permettra d'apprendre progressivement la langue orale. Il te permettra يعني سيمكنك d'apprendre تعلم progressivement يعني بشكل تصاعدي la langue orale يعني الشفوي يعني اللغة الشفوية la langue orale شفوي selon une progression rigoureuse يعني وذلك عبر يعني une progression يعني تطور مهم. Le livre est organisé en six unités. يعني الكتاب مقسم organisé مقسم أو منظم يعني بستة وحدات six unités de 5 semaines يعني six unités ستة وحدات de 5 semaines يعني خمسة أسابيع للواحدة. 5 semaines chacune يعني لكل وحدة chaque unité a 5 semaines. d'accord يعني كل وحدة يعني هي تدرس في 5 أسابيع. les activités qui y sont proposées يعني الأنشطة المقترحة t'aideront ستساعدكم à découvrir اكتشاف les sonorités de la langue française يعني اكتشاف صوتيات اللغة الفرنسية. à comprendre فهم et à produire وإنتاج des énoncés oraux يعني فهم واكتشاف وإنتاج des énoncés oraux يعني فهم كلمات شفوية dans des situations variées يعني في مواقف مختلفة. en rapport avec ton environnement immédiat يعني بعلاقة مع محيطك المباشر. la diversité la diversité la richesse la diversité التنوع la richesse الغنى et la complémentarité والتكامل de ces activités تكامل هذه الأنشطة يعني هناك تنوع وهناك غنى وهناك تكامل بين كل الأنشطة. ces activités te permettront يعني ستمكنكم avec l'aide de ton professeur يعني ستمكنكم بمساعدة أستاذكم d'interagir يعني تمكنكم من التفاعل dans la joie et le plaisir يعني سوف تمكنكم من يعني المشاركة في هذه الأنشطة بفرح ومتعة يعني بسعادة ومتعة. avec des situations مع مواقف d'apprentissage avec des situations d'apprentissage مع مواقف تربوية تعليمية à la fois ludique et instructive instructive يعني أنها مواقف يعني مفيدة ومؤطرة وتعلمية بالنسبة للتلاميذ. et t'amélioreront تمنغ يعني سوف تمنغ à maîtriser يعني هاد المواقف سوف يؤدون إلى ضبط à maîtriser les moyens appropriés pour dire, faire et agir يعني سوف تتمكنون من تحقيق
هذا ال3 أفعال dire, faire et agir. dire هي أن تقول، يعني على التلميذ أن يتكلم وينطق بالفرنسية ويقول. dire faire أن تعمل باللغة الفرنسية. et agir. agir بمعنى أن يعني أن ردة فعل باللغة الفرنسية، يعني إذا سألك أحد بالفرنسية تجيب عنه بالفرنسية، هذه هي agir. donc dire, faire et agir، وهذا هو عنوان هذه الكراسة أو هذا الكتاب. tu parviendras يعني سوف تتمكن ainsi à investir tes apprentissages en français، يعني سوف تتمكن من استثمار تعلماتك بالفرنسية pour agir، يعني من أجل التعامل أو من أجل الرد، et réaliser وإنتاج avec tes camarades، avec tes camarades de classe، يعني مع زملائك في القسم des projets motivants، يعني مشاريع motivant et attrayant، يعني مشاريع motivant بمعنى أنها يعني مشاريع مثيرة ومهمة et attrayant. prends soin donc de ton livre، يعني prends soin بمعنى حافظ على كتابك. prends soin de ton livre، حافظ على كتابك. tu pourras l'utiliser، تستطيع أن تستخدمه aussi à la maison، يعني في البيت. tout seul، في البيت يعني وحيدا، أو avec l'aide de tes proches، أو بمساعدة الأقارب. bon courage، يعني بالتوفيق. إذا ولذلك نقرأ عليكم هذه المقدمة لكي أوضح لكم أن هذا الكتاب يعني ينبغي أن يتم، أن التلميذ يعني ينبغي أن يقوم بمختلف الأنشطة الواردة في هذا الكتاب بمساعدة آبائه وأوليائه أو الأقارب، أو أخوه الكبير مثلا يساعده في فهم الكثير من الكلمات ويقرأها عليه لكي يتمكن من استيعابها. وهذا أيضا ما سأحاول أن أفعله معكم، يعني مختلف الأنشطة. سأحاول أن أقرأ معكم النصوص ونحاول أن نفهم المعاني، يعني كمساعدة قبلية قبل أن تلجوا إلى القسم مع معلمكم أو معلمتكم المسؤولين عن تعلماتكم. إذا je découvre mon livre، أكتشف كتابي. إذن كما تلاحظون يعني الكتاب je comprends، يعني هناك الفهم، يعني هناك نشاط الفهم. mon école، إذا هناك أنشطة الفهم. إذا سوف تحاولون أن تفترضوا حوارا بين التلميذ والتلميذة وزملائهم أيضا. إذا هذا je comprends، ثم je produis. je produis بمعنى أن أخذ المبادرة l'initiative pour parler et pour produire un dialogue، يعني pour dire quelque chose et à entendre et répondre à des choses. Donc lorsqu'on répond à des choses d'accord on réagit، يعني عندما نرد على تلميذ فنحن c'est une réaction، c'est une réagit، ça veut dire أننا يعني يكون لنا يعني تدخل. لا réaction يعني أن يتدخل التلميذ ويجيب على الأسئلة التي قد تطرح أمامه. كذلك je dis bien la comptine. إذا لدينا هنا شعر، لدينا هنا une petite poésie ma famille. توك توك. إذا عليكم أن تحاولوا أن تحفظوا هذه النصوص يعني المرتبطة بسنكم، يعني فيها مجموعة من الكلمات، يعني تحفظوها وتضبطوها. كذلك je compte، je compte أحسب، يعني هناك أن تعرفوا الحساب أيضا باللغة الفرنسية. je découvre أكتشف، يعني تحاولون اكتشاف مجموعة من الكلمات ومجموعة من الأدوات، تسمية هذه الأدوات باللغة الفرنسية. je m'entraîne التدرب، يعني تحاول أن تتدربوا على الكتابة باللغة الفرنسية. je produis الإنتاج، تنتجون جملا بسيطة يعني تستطيعون أن تكتبونها. إذا هذا هو كل ما يمكن أن نقوله بخصوص استعمال الكتاب، وسوف نستخدم الكتاب مع بعضنا البعض لكي يعني نتمرن على استخدامه، لكي نتعلم هذه اللغة المفروض علينا في هذا البلد. يعني فلكي تنجح في مسارك الدراسي عليك أن تضبط هذه اللغة، اللغة الفرنسية.
إذا سوف نحاول أن نتعلم هذه اللغة في إطار هذه الكراسة للسنة الأولى وكذلك بقية السنوات. إذا جميع الكلمات المقررة عندنا في السنة الأولى علينا أن نحفظها ونضبطها لكي لا نجد صعوبة في السنوات المقبلة. وطبعا هذا التقديم العام هو موجه لآباء وأولياء التلاميذ وليس للتلاميذ في حد ذاتهم، هو لآباء وأولياء التلاميذ لكي يعرفوا آباء وأولياء التلاميذ الذين يتابعون دروس أبنائهم، لأن متابعة دروس الأبناء هي مسألة أساسية. التلميذ الذي لا يتابعه أحد فتعلماته تكون ضعيفة إذا لم نقل منعدمة، لكن عندما يجد من آبائه وأوليائه من يتابع معه ما درس وما والكلمات الجديدة التي حصل عليها والحروف الجديدة التي تعلمها، يعني هذا يكون محفزا للتلميذ لكي ينتبه لدروسه، لأنه عندما يسأل يعرف كيف ماذا يجيب. إذا عليكم أن تنتبهوا لأبنائكم يعني في هذا السن الصغير، يعني الأبناء تتعامل مع مسألة الدراسة وكأنها لعبة. وطبعا يعني في سنهم طبعا يقدم لهم الدروس على أنها لعبة، لكن هذه اللعبة فيها مجموعة من المصطلحات التي عليهم ضبطها، فيها مجموعة من المعلومات التي عليهم فهمها حسب سنهم. وينبغي عليكم كآباء وأولياء أن تنتبهوا لمدى ضبط أبنائكم لهذه الدروس. شكرا لحسن تتبعكم وإلى لقاء آخر.